تعالوا نشوف هنا السؤال ده مع بعض. طفلة عندها 6 سنين 6 years old girl عندها offensive vaginal bleeding. جت مع الأم للهوسبيتال والإمرجنسي في ايه النكست ستيب، البيست نكست ستيب نعمل لها ايه؟ هو شوفوا، طالما في طفلة صغيرة في السن ده وعندها vaginal bleeding it's very important ان احنا نضع احتمال retained foreign body ونعمل لها examination under anesthesia to exclude retained foreign body، واللي بيظهر احيانا ممكن في اكس راي زي كده فان احنا نعمل لطفله 6 سنين examination under anesthesia to exclude retained foreign body is indicated لو طفله جايه في السن around 5 6 وعندها vaginal bleeding، بالذات انه offensive معناها بقى له مده وفي بيوتريفاكشن حاصله. لكن الاختيارات التانية ما هياش يعني هي الفيرست تشويس في حالة ايه زي كده. فمهم قوي قوي نضع بالنا في سن 6 سنين ده في الرينج ده احتمالات انفاجينال بريدنج واوفنسيف كمان سمال اوفنسيف ده تيبيكال ممكن يمشي مع ريتيند فورين بودي، ونعمل اكزامينيشن اندر لايت انستيزيا ليها عشان طبعا الاطفال بيبقوا صعب جدا الكنترول عليهم. Which one of the following is most likely to be found in patients with Hashimoto thyroiditis؟ هو الحقيقه حاطط مجموعه حاجات الريس اي اس ار وانتي تي اس اتش. طبعا انتي تي اس اتش بتاع الايه الجريفز ديزيز اللي هو الثايروتوكسيكوزس مش الهاشيموتو. انتي ثايرويد بيروكسيديز انتي بوديز absolutely correct، ده هو ده اللي بيشخص الهاشيموتو ثايرويدايتس، انتي ثايرويد بيروكسيديز انتي بوديز دي. diminished تي اس اتش غلط، لان الثايرويد هنا هو تيبيكالي بتبقى dysfunctioning في الاخر، في الاول بتبقى هايبر بعد شويه، لكن في النهايه فورم اوف هايبو ثايرويدزم، فيوطى الثايروكسين ويزيد التي اس اتش مش يوطى، فهو عاوز الاجابه الصح. coexistence of type 2 diabetes طبعا كل الاحتمالات هنا بننظر لها وكله، ولكن most likely طبعا هاشيموتو ثايرويدايتس لازم افكر في احتمال الانتي ثايرويد بيروكسيديز انتي بوديز، واللي هي معروفه بالانتي مايكروزومال انتي بوديز. يعني هي الانتي مايكروزومال انتي بوديز في انواع منها، انتي ثايرويد بيروكسيديز انتي بودي هو الاساس فيها، ديتكتد في اكتر من 90% المجموعه دي of the patients with Hashimoto thyroiditis. فمهم قوي لو انا هختار الاجابه هختار ايه الانتي ثايرويد بيروكسيديز او انتي مايكروزومال انتي بوديز، هي اللي فيري سبيسيفيك يعني لموضوع الايه الهاشيموتو ثايرويدايتس. الحاجات الاخرى اللي ذكرها ما هياش فيري سبيسيفيك ليها، يعني حاجات ايه لامراض اخرى او ما هياش سبيسيفيك. Which one of the following statements is correct regarding the definition of neonatal deaths؟ هو definition neonatal death كلمة neonate تساوي أول 28 يوم، ولذا فالإجابة هنا neonatal death occur only up to the first 28 years of life. هو ده تعريف النيونات اللي هو لحد الايه الداي ده، فكل الدايز الأخرى ايه غلط ما عدا هذا الداي. والنيونيتال ديثز دي لحد في اليوم ال 28 هو اللاين بتاعها، يعني الفيرست 28 دايز. اسبابها متعدده وكثيره، منها اثناء الولاده، منها سيبسيس، منها كونجينيتال انوماليز، نيومونياز وديارياز، كل دي اسباب متعدده للنيونيتال ديثز اللي بتحصل ايه لحد اليوم ال 28 من الولاده، اللي هو النيونيت بيعتبر لهذا ايه التاريخ. عندي بعد كده السؤال القادم اللي هو 25 years old man brought للإمرجنس department following an assault. في هجوم حصل عليه، عنده 25 سنة، خناقة وكده. On arrival he has multiple bruises over the left side of his chest, multiple bruises and upper abdomen. في المنطقة دي دي منطقة ايه يا جماعة؟ السبلين، يعني ده بداية تفكيرنا كده. On examination he has abdominal tenderness with guarding throughout، يعني بدأت ايه بيريتونيزم وجاردنج جامد في الابدومين كلها. his observations include الهارت ريت كان عالي 132 وبلاد بريشر بيوطى، يعني داخل في شوك. الشيست اكس راي shows lower rib fractures an elevated diaphragm on the left side. يبقى لقوا fractures و elevated diaphragm، ده يمشي قوي قوي مع splenic injury، الديافراجم مش قادر ينزل من مكان الانجري، يبقى متاخد upwards وفيه هيماتوما هنا متجمعه
وتعمل بيريتونيزم وتدخله في شوك سيفير زي اللي ادي الهارت ريت عالي والبلاد بريشر واطي فداخل في شوك. الموست لايكلي هنا مع التروما في المكان ده يعني ما يقول لي هيباتيك انجري، طبعا الليفر فين والسبلين فين هنا، وكل الاليفيتد دايفراجم كمان انه مش قادر ينزل لان في هنا هيماتوما في الحته دي في السبلين. ده تيبيكال مع سبلينيك انجري اللي بتحصل مع فراكتشر ريبز مشهوره جدا السبلينيك انجري. وهنا هو ده موقع السبلين والريبز هنا هو فمع الفراكشر ريبز بيتضرب السبلين وممكن يبان في الالتراسونوجرافي للابدومين والراديولوجي عامه والسي تي سكان يبين الكونتيوجن اللي حاصل كمان ايه في السبلين، ممكن ايه يبان الهيماتوما اللي حاصله. وطبعا العلاج ايه جراحي، وكثير من الحالات بنلاقي معاه فراكتشر ريب دخل في السبلين ايه عمل له الكونتيوجن ايه والانجري. عندي السؤال نمرة 15 بعد كده what or which of the following، يعني المفروض معذرة اللغة بقول مش لغتي أنا، ده مش أنا اللي حاطط الأسئلة دي، أنا بقى إيه بساعد في إجابتها. which of the following is an absolute contraindication to thrombolytic therapy، يعني أقصد thrombolytic therapy المفروض تبقى in stroke. فهنا هو الثرومبوليتيك ثيرابي في الستروك ليها كونترا انديكيشنز كتيره وذكرناها، ومنها الحقيقه هيموراجيك داياثيسيس. ولكن هو يعني الحقيقه الممتحن في الاملي مدي امفاسيس وكير جامد قوي على حاجه يمكن مور كومن اللي هي الاسوفيجيال فاريسيس. الليفر سيروزس كومن في مصر والحقيقه الليفر سيروزس بيعمل اسوفيجيال فاريسيس دي. طبعا يمكن في الكتب لو فتحنا مثلا واشنطن مانيوال اوف ميديكال ثيرابيوتكس مش هنلاقي الاسوفيجيال فاريسيس مكتوب، لانها مش كومن قوي عندهم، بيركز اكتر على البليدنج داياثيسيس والهايبرتنشن الخ. لكن في مصر الاسوفيجيال فاريسيس دي صورتها في الاندوسكوبي واضحه وجميله، يبقى واضحه جدا الصوره هنا. دي يعني لو نزفت احنا بنتكلم على نير ديث مع ثرومبوليتيك ثيرابي، برغم انها مش شيء يمكن في الكتب التقليديه الغربيه موجود، ولكن في مصر موجود، ولذا بيسالوا الممتحن وبقوه ايه الكونترا انديكيشن. تاخدوا بالكم من ايه قوي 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 في عيانين الايه الستروك قبل ما تديله ثرومبوليتيك ثيرابي، لانها ممنوعه في حالات الاسوفوجيال ايه فاريسز، ممكن تقلب ببليدنج وان كنترولابل بقى. يعني لو انا واخد تيشو بلازمينجن اكتيفيتور وجالي بليدنج من الاسوفيجيال فاريسز صعب جدا تو ستوب ات، هيبقى فايت كود بي فيتال يعني. فده الكونترا انديكيشن اللي هو مديها امفاسيس جامده قوي في استخدام التيشو بلازمينجن اكتيفيتور اللي هو الاسوفيجيال ايه فاريسز. وننتقل للاسئله القادمه باذن الله.